السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم طارق شاكر، وأهلا بيكم في سيشن 1 أو في أول سيشن من سيشنات شرح ماتيريال دبلومة الترجمة من الجامعة الأمريكية The American University in Cairo. اللوجو موجود قدام حضراتكم، وللتوضيح دي جزء من المادة العلمية اللي بيتم تدريسها ضمن منهج دبلومة الترجمة داخل الجامعة الأمريكية ومعتمدة منها. والماتريال دي موجودة، أي حد محتاجها يقدر يتواصل معايا وأنا هبعتها له، موجودة بسعر رمزي بسيط. وعلشان ما أطولش على حضراتكم نبدأ شرح. بسم الله الرحمن الرحيم. يونت 1 بيقول لي legal vocabulary. بيقول لي الليجاليز اللي هي تساوي الليجال انجلش او اللغة الانجليزية القانونية. الليجاليز تساوي ليجال انجلش او اللغة الانجليزية القانونية. بيقول لي الليجاليز بتتكون من حاجتين: الاستراكشر والفوكابلوري. الاستراكشر اللي هو التكوين او تركيب الجملة القانونية، والفوكابلوري اللي هي المصطلحات او الكلمات القانونية. واحنا اتكلمنا في الفوكابلوري دي كتير، وقلت لكم في كورس المصطلحات القانونية ان اي حد عايز يدخل المجال ده لازم يكون عندك قاعدة مصطلحات قانونية قوية تسند بيها نفسك. الكورس هسيب لكم اللينك بتاعه في وصف الفيديو تحت. الليجال انجلش is characterized by، تتميز بيه، او الليجال لانجوج اللي هي اللغة الانجليزية القانونية. بيقول لي is characterized by، يا ريت ورقة وقلم وتكتبوا ورايا لان مش متاح اكتب لحضراتكم الترجمة، علشان ده فايل بي دي اف مش هقدر اعدل فيه. تمام، انا ممكن اعمل سبوت لاين على حاجات زي اللي انا عاملها، لكن ان انا اكتب فيه لا، مش هعرف. الليجال لانجوج is characterized by، تتميز ب using of special، يعني استخدام مصطلحات خاصة special vocabulary. it often employs، عادة ما توظف a very formal and archaic words. a very formal and archaic يعني كلمات قديمة ومصطلحات قديمة. يعني بيقول لي ان اللغة الانجليزية القانونية تتميز بعادة بان هي بتستخدم او بتوظف كلمات او مصطلحات رسمية وقديمة، وبرضو عادة employs تستخدم technical terminology peculiar to peculiar to this kind of language. يعني مصطلحات خاصة بس بالانجليش القانوني او الليجال انجليش او الليجاليز، ملهاش مرادف او ملهاش مقابل في الجنرال انجليش. يبقى احنا عرفنا في القطعة دي، عرفنا characterized by معناها تتميز بي او تتسم بي او تتصف بي، وعرفنا archaic معناها قديم، وعرفنا peculiar to معناها خاص بي. عندي بعد كده بيقول لي الفورمال اند archaic words، الكلمات الرسمية والكلمات القديمة. lawyers lawyers اللي هم المحامين. whether سواء Arabic or English speaking، سواء اللي بيتكلموا عربي او اللي بيتكلموا English. tend to، عادة يعني tend to، عادة يعني tend to عادة يعني tend to عادة يعني tend to use a formal and even archaic words. use a formal and even archaic words. tend to يعني عادة use a formal and archaic words، يعني عادة ان هم بيستخدموا مصطلحات رسمية وقديمة. one reason for this is one reason for this is one reason for this is وأحد أسباب ذلك هو that they believe، أنهم يعتقدون such أو using such words and phrases make their language majestic and impressive and thus persuasive. أنهم يعتقدون إن هم لما بيستخدموا كلمات قديمة أو كلمات
رسمية، ده بيخلي اللغة بتاعتهم majestic impressive يعني مبهرة. and thus وبالتالي thus معناها وبالتالي persuasive مقنعة. persuasive مقنعة. يبقى thus معناها وبالتالي و persuasive معناها مقنعة. one reason for this is معناها وأحد أسباب ذلك هو. one reason for this is معناها وأحد أسباب ذلك هو. يبقى احنا عرفنا برضو في القطعة دي أو في الفقرة دي عرفنا مصطلحات tend to tend to tend to tend to ودي معناها عادة tend to. use a formal and even archaic قلناها فوق. one reason for this is one reason for this is one reason for this is. ترجمتها بالظبط وأحد أسباب ذلك هو that they believe that such using words and phrases makes their language majestic and impressive. الاتنين بنفس المعنى اللي هي مبهرة. وعرفنا thus معناه وبالتالي. persuasive معناها مقنع أو مقنعة، ومنها persuasion إقناع وpersuade يقنع. في المربع اللي تحت ده بيقول لي give the Arabic and formal lexil دي معناها مرادف. lexil item معناها مصطلح أو كلمة. بيقول لي ان انا هنا مديلك كلمات ومديلك المصطلح الدارج بتاعها اللي هو في الجنرال انجلش اللي الناس كلها عارفاه، وانت اديلي المصطلح الرسمي او القانوني بتاعها. اول كلمة مديها لي هي the can't ودي معناها خال. مش خال اللي هو خالك، لا، مكان خالي يعني. وبيقول لي ان المعنى الرسمي بتاعها شاغر. وفعلا انت مثلا لو بتقرا اعلان توظيف او اي حاجه، عمرك ما هتلاقي كلمه خال او خالي، هتلاقي كلمه دايما وظيفه شاغره. لو احنا هنتكلم لغه عربيه سليمه. وعلى فكره اتقانك للغه العربيه لا يقل اهميه عن اتقانك للغه الانجليزيه او اللغه التي ستترجم منها او اليها. ولو هنتكلم سليم هنقول ستترجم منها اليها او اليها. يعني حتة ان احنا الجيم دي مش موجودة اصلا. بعد كده عندي above mention و above side و aforemention و aforeside. above mention و above side و aforemention و aforeside. ايه معنى دول؟ الاربعة دول معناهم والمشار اليه فيما سبق، او والمذكور سابقا، او والمذكور اعلاه. يعني انا مثلا لو بترجم في عقد وذكرت الثمن بتاع العقد ده في البند الثالث، وجيت في البند الرابع عايز مثلا اذكر طريقة سداد الثمن اللي انا اشرت ليه، هقول ايه؟ هقول above mention او above side او aforemention او aforeside. التلاتة او الاربعة بمعنى واحد. عندي بعد كده connected with ودي معناها متعلق ب، ده المعنى الدارج بتاعها او الرسمي بتاعها. انما المعنى القانوني او المعنى الرسمي برضو متصل بيه او متعلق بيه، مفيش اختلاف هنا. بعد كده عندي دي بقى فيها اختلاف. arising out of دي المعنى الدارج بتاعها بسبب arising out of. انما المعنى القانوني بتاعها ناجم عن او ناشئ عن. بعد كده عندي at all times دائما او في كل الاوقات، مفيش اختلاف. irrespective of معناها بصرف النظر عن او بغض النظر عن. انما لو هنتكلم كقانوني او رسمي هتبقى بمعزل عن او دون تمييز.
وبرضه في كلمة تانية أو مصطلح تاني يساوي تمييز اللي هو without discrimination. without discrimination برضه معناها دون تمييز. عندي بعد كده in according with اللي هي بحسب. انما لو هنتكلم قانوني هتبقى يا اما وفقا لي او طبقا لي او بموجب. ننزل بقى على الصفحة. هنا بيقول لي technical terminology والتكنيكال terminology دي المصطلحات او الكلمات اللي هي ملهاش مقابل في اللغة العامة او في الدارجة او في الجنرال انجلش. اول مصطلح فيها مس دومينور وده معناه جنحة. مس دومينور جنحة، وهي المعاقب عليها بالحبس لمدة 3 سنوات. عندي بعد كده كيس لو ودي معناها السوابق القضائية. كيس لو معناها السوابق القضائية. والسوابق القضائية دي معناها اللي هي مثلا عندنا احنا كده زي احكام محكمة النقض، اللي هي الاحكام اللي اتقضى بيها قبل كده. واي حد قاري وعارف ان الانجلو امريكان معتمد على السوابق القضائية ونون written law، يعني قانون غير مدون او غير مكتوب. كده عندي litigants ودي معناها خصم او خصوم او متقاضين، منها litigation ومعناها تقاضي. كده عندي conspiracy معناها مؤامرة او تواطؤ او مكيدة. conspiracy. في كمان insolvency ودي معناها إعصار مش إعصار بالصاد، إعسار اللي هي معسر بالسين. وممكن تيجي إفلاس، بس في مصطلح تاني أدق في معنى إفلاس اللي هو bankruptcy. عندي بعد كده سب كونتراكت ودي معناها عقد من الباطن. سب كونتراكت اللي هو مثلا لما يكون في مقاول واخد شغل من شركة او من مثلا او اي حاجة ومشغل ناس تاني مقاولين منه من الباطن مديلهم شغل، او مثلا واحد متأجر شقة ومأجرها من الباطن، فده اسمه سب كونتراكت، عقد من الباطن. witness for defense وده معناه شاهد الدفاع. witness for defense عكسه شاهد الإثبات prosecution witness. و conflict of laws اللي هي معناها تنازع أو تضارب أو تصارع القوانين. conflict of laws تنازع أو تضارب أو تصارع القوانين. ننزل لتحت على الجدول اللي تحت منه. عندي حاجة اسمها legal maxims. يعني ايه legal maxims دي؟ يعني مبادئ، يعني المبادئ القانونية، يعني الحاجات اللي ثابتة اللي كلنا عارفينها. give the Arabic legal maxims for the following. يعني مديني جمل وانا عايز نحط المبادئ بتاعتها، زي مبدأ البينة على من ادعى. يعني اللي بيدعي هو اللي عليه اللي يثبت ادعائه او يثبت البينات اللي بتأيد ادعائه. لو هنترجمها انجلش حرفي او انجلش هتبقى ايه؟ the burden of proof lies with the one who make the charge or the charge. The burden of proof lies with the one who make the charge. هتبقى عبء الإثبات يقع على من يدعي خلاف الأصل. عبء الإثبات the burden of proof lies يقع على one who makes the charge خلاف الأصل. إنما هي ليها مصطلح لاتيني ثابت أو مبدأ لاتيني ثابت actui incommodans probandi. عندي بعد كده العقد شريعة المتعاقدين اللي هي judgment always. لا، العقد شريعة المتعاقدين pactis sunt servanda. اللي بعدها الحكم يعتبر دائما حقيقة
A judgment اللي هو الحكم is always taken for the trust. The judgment is always taken for the trust. أو الحكم دائما حقيقة. ده مصطلح ثابت في الأنجلو أمريكان، الحكم دائما حقيقة. طب اللاتيني بتاعه ايه؟ Judgem Supreme First Extra. Judgem Supreme First Extra. Judgem Supreme Extra. بعد كده عندي اللي هو لا جريمة بدون نص. لو هتترجم انجلش there's no crime without law or without an article. انما المصطلح اللاتيني بتاعها null crime span link. null crime span link. null crime span link. دي مصطلحات لاتينية مش مطلوب تحفظها، لان هي اصلا هتيجي بنفس الشكل ده، ولا المفروض ان انت تعرف تنطقها، لان دي لاتيني ملهاش نطق صح والله. واللي يقعد يقولك دي بتتنطق كده وما بنطقش كده يبقى كذاب كذاب. بعد كده عندي الفيكسد اكسبريشن. الفيكسد اكسبريشن اللي هي التعبيرات الثابتة، ودي انجلش. بيقول لي give the Arabic fixed expression of the following. give the Arabic fixed expression of the following. as the case may be. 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 ودي معناها بحسب الأحوال as the case may be. unless otherwise provided herein. unless otherwise provided herein. ما لم ينص القانون على خلاف ذلك. ما لم ينص القانون على خلاف ذلك. unless otherwise provided herein، أو ما لم ينص العقد أو هنا على خلاف ذلك. herein و herein after و here to هنشرحها قدام، ودي ليها معاني وليها شرح طويل، بس انت اعرف unless otherwise provided herein معناها ما لم ينص القانون على خلاف ذلك. without prejudice to. without prejudice to دون إخلال أو دون المساس، أو تنفع برضو مع مراعاة. without prejudice the law أو without prejudice the conversation، ومع عدم الإخلال أو دون الإخلال بالنصوص. including without limitation. including without limitation معناها على سبيل المثال للحصر. including without limitation. including without limitation. subjected to. subjected to معناها خاضع لي. subjected to خاضع لي. يعني مثلا لو انا بكتب عقد اقول العقد ده خاضع لاحكام القانون رقم كذا كذا كذا. مثلا لو شركة هتقول مثلا خاضع لاحكام القانون 159 سنة 1981 اللي هو قانون الشركات، او قانون 72 2017. واخر حاجة في السيشن بتاعت النهاردة as may be necessary. as may be necessary. as may be necessary معناها حسب الضرورة أو ما يلزم أو حسب اللازم أو حسب الحاجة. as may be necessary. بكده نكون وصلنا لنهاية السيشن 1. أرجو إن أنا أكون قدرت أقدم لكم حاجة مفيدة، وتابعونا إن شاء الله علشان يوصلكم كل مفيد وجديد، سواء فيما يخص القانون أو سواء فيما يخص الترجمة القانونية باللغة العربية أو باللغة الإنجليزية. كان معاكم طارق شاكر، وما تنساش اللايك والسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.